مضاري نديرو الدالة، كي نديرو الدالة مضاري حنايا نديرو الدالة. حنا انا نقرا في الرابعة، انا كي يكون نقرا هو ما يخليناش نشربو، ما خليناش. كي يكونوا في الشتاء برا، كي يكونوا في الشتاء ونجي مشمخين، انا نجي مني من شط البحر، كي نجي من شط البحر هو ما يخلينيش. انا بصح نوكل عليه غير ربي، هذا مكان. وانا كي يكون من هي ونجي مشمخ نجي للبرد، كي نجي ندخل يضربني، بصح نوكل عليه ربي ونطلب من السلطات المالية يديروا لنا صيام، هذا ما نقول لهم انايا. وزيدوا لنا كلايس، زوج كلايس تاع الرابعة وتاع الثاني وتاع الثانية، ماناش نقراو. راهي دخل المهم وحنا ندخلوا 10:15، ما دخلناش اليوم كي شافكم انتوما دخلنا على 9.